وهسه نرجع لكم بفيديو جديد ويا ست طيف. عدلي ياختك عيني. ياخة، هاي الياخة، هاي الياخة عدليها. طبعا اليوم رايحين طالعين على مكان كلش حلو. زين اشوفكم هذا الافطار اللي بالقاع. سبحان الله شلون حلو. يلا امشي امشي ماما. يلا ما راح نروح وين طيف؟ طبعا هاي المكان ما نعرف احنا راح يقبلون ان نصور بيه او لا، ما ندري. فانتوا حظكم راح اشوف لكم اياه، انتوا حظكم لو تشوفوه لو ما تشوفوه. لو شوفكم اول هذا يمه بعده ما جاي. بس هاي سيارات مال اسعاف. لا راح يجي منا ايضا. اي بس هاي سيارة مال اسعاف يمه. اي اجى هناك. تصبر. شنو هذا؟ شكو صراعني عبالي من هالجهه جاي. السيارات مال اسعاف يفتحوا لها مجال طبعا، ولا سيارة تبقى قدامها. يما خلي يروح، شو تسوي له؟ والله خبلتونا، يعني تركضون، يريدون يركضون منا. شوفوا وين راح يوقف بعدين، يريدون يركضون منا لهناك. شوفوا لهناك يريدون ياخذوها ركضه. اي خوش. هاي لو السايق عرف كان وقف لنا. شوفون يوقف بعيد لهناك، ويريدون ياخذوها بركضه. ها؟ ما تلحقين يمه، هو كل 14 دقيقة يجي واحد، تو مجال؟ 14 دقيقة هواي. بس والله هواي 14 دقيقة. ايش ماله الا 8. الا 8. ليش قلنا لكم طلعوا من وقت؟ طيف تركضين انت شنو؟ عادي يمه، هي توقف على موده. هم تلحقين عليها. المفروض من وقت تطلعون. بلكت نلحق، على الاقل نلحق بلكت. طبعا كل هاي النقاشات على اليمن. عشد غاسم بان. في الجو شلونه؟ مغيمة الدنيا صايرة ماكو هيك. كل ساعة ماطرة علينا. يلا هسه خلي نوقف وننتظر رشيد غاسم بان وبعدين نرجع لكم. شو حاطين؟ وهسه نزلنا، بس شوفوا شنو قدامنا وشفنا بعد الصور اللي حاطيهن كلش حلوات لهناك. ها حتى الورانا، حتى الورانا اكو. يلا يلا على السريع على السريع على السريع، خل نلحق مين. يلا يلا يلا. بس شوفوا هاي المحطة مالت رشيد غاسم بان اللي ننزل بيها. المكان اللي راح نفوت بيه. هسه عرفتوا احنا وين رايحين؟ للفضاء. للفضاء رايحين؟ طيب تقول للفضاء رايحين. هذا طلع على عكسه ابو 6 هذا. لا ابو 18. شوف هذا المكان على عكسه شلون حلو. هسه حنوصل للمكان اللي احنا راح نروح له وراح تشوفون شنو هو. يلا هسه شو نسوي؟ ايه حلوة. يلا يلا يلا. ليش وقفت يا الدرج؟ قال هذا على الحساسات يشتغل. حط رجلينا هيك يمر توقع لي ورا. توقع لي ورا رجعت. ها؟ انا جاية. انا ما جاية هنا ابد، ما واصله هاي المحطة. ايه مو رقية دوام تروح. قدام بس منين نطلع؟ بس نطلع عنوان حلو. هسه خلينا نرجع نطلع العنوان بعدين نرجع لكم. واخيرا وصلنا ولقينا المكان. يلا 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 امشوا امشوا حنلحق على الوقت. بس شوفوا هذا الجمال يخبل كلش حلو. هسه حنطب جوا راح نشوف شكو جوا. طبعا هاي بالنسبة لي أنا أحلى شي ممكن إنه أسويه أو ممكن إنه أشوفه. هسه حنشوفكم شنو جوا. هنا العائلة المرحة. يلا امشوا امشوا امشوا، راح الوقت راح الوقت راح الوقت. يلقطون فواكه. امشي. اكو العاب داخلها. ايه اكو العاب. طبعا هذا حلم طيف، هذا حلم شنو؟ طيف. قلت له تروح على هيك اشياء. انا احب الفضاء يعني. فضحتينا، احنا بعدنا ما قلنا فضاء، راسا حكيتي وبعدنا نسوي مفاجأة، نسوي مفاجأة بالفيديو. شو انت حكيتي؟ ايه ذني الافلام، شوف شلون احب الشخصيات. شلون من فوق. هاي طيوفة الحلوة. هسه راح نفوت جوا. الله، ذني شلون حلوات. طبعا قالوا لنا جوا ممنوع التصوير، ما راح نقدر نصور. طبعا وهسه هنا اخذنا لكم كم صورة، بس شوفوا الجمال اللي احنا شفناه. طبعا هاي المجرات قربوها وشوفون النجوم بأشكالها وبأنواعها، يعني كان المنظر كلش كلش حلو، فشي كلش حلو. يعني مثل ما تشوفون بالصورة احنا هيك شفنا المكان، كان يعني قمة الروعة، لأن يشوفك الأشكال اللي بالسماء والنجوم. أنا هذا الشي كلش أحبه، وشجعت الأطفال إنه يمشون ويانا على هيك مكان، لأن المكان كان كلش حلو. طبعا هاي كم صورة من الأشياء اللي إحنا شفناهن، اختاريت لكم كم صورة وخليتهن حتى تشوفون مدى الجمال اللي شفناه. طبعا هاي هنا حددوا الأبراج وشكل الأبراج ومواقعها، وهذا الشكل اللي تشوفوه طبعا كان كلش حلو، وشوفونا كل الأبراج، يعني الكواكب، النجوم، المجرات اللي موجودة. كان المنظر كلش كلش حلو، وأنصحكم إنه تجربون هذا الشي. إحنا قبل كنا بالعراق كانت أكو القبة الفلكية، طبعا هنا هماتين نفس الفكرة، بس شي أحدث وأجمل. فشوفونا يعني حتى شكل النجوم بيومها، نفس اليوم اللي احنا كنا بيه شكله شلون كان، وحتى شكل الشمس، وشوفونا البقع اللي بيها والقمر واشكال كانت كلش حلوة، وانصحكم تشوفوها. امشي. شنو انتي؟ شنو انتي؟ شنو؟ شنو حلوة؟ أنا دخلت. ها طيب شنو حلو ولا لا؟ والله حلو، بس لما نمشي احس نفسي دا امشي وياهم. الكراسي دا بس لا تخاف، شنو هذول الرسوم هاي؟ ليش اخاف؟ هذا شو اسمه؟ يلا خلينا نشوف ذني. الأشياء ذني ألعاب ماما، الألعاب مال هذول الشغلات، شوفي مال الأبراج. انا ما اعرف ليش حاطينهم. ذني مال كواكب، شوفيهم هيك صايرات. يلا رجعي، شو حلوات؟ يا تعالي تعالي، حيروحون، حتروح نانا، راحت نانا وخلصت. شو ذني كثروا؟ تعال شوف هذني، تعال شو حلوات. شوف هذني راعي. طيب شوف هذني، هذني ها شو الموضوع؟ تعال مش خلينا نروح لهناك، خلينا نشوف هذا الجهاز. طيب شوف ذاك منو؟ ذاك صديق طيف. نشوف هذني شو حلوات، شلون بنوها، بعد شلون بنوها كلش يما، بعد شلون حلو شلون بنوها. اي شلون بنوها. طبعا هيجي كان العرض مالتهم، بس شوف الجمال. طبعا فد شي كلش كلش حلو، بس احنا ما يصير انه نصور. هاي الاجهزه مال التلسكوب شلون حلوه، هي من هاي يجيبون ويسوون كلش حلو. طبعا ها طيوفه ما يصير ما يصير ما يصير ما يصير تلزمين، ما يصير تلزمين. طيب شوفوا ذني كلهن هذني كلهن عرضا بالشاشه، طبعا كلش كلش حلو. وهاي طيف وين رايحه؟ يلا صعدي صعدي، مع بالي اقول وين راحت، خفت علي. هي فضائية. ما تلوح، ما تطلع. صعديها صعديها. ظلي ظلي ظلي، هسه هذيك الصورة واقفة. طق الصورة. وهنا طيوفة حبت تجرب هاي الصور. طبعا هذا حلم كل طفل يحب انه يجرب اشياء ما مسويها قبل، وطبعا هذا الشيء دائما يثير فضولها وتتمنى انه تجربه. فالحمد لله انه تحقق هذا الحلم ولو شيء بسيط، ان شاء الله بقى انه هي تحقق حلمها. بإرادتها إن شاء الله، وأني أسعى إن شاء الله لهذا الشيء. شوفوها هنا ويا الأرض شلون طالعة، نقطة في بحر. يلا ها طيف بشري، الحمد لله على السلامة جيتي. شوف الصور شلون حلوات. هذا كان هيجي يطلعون طبعا، كلش كلش حلو يخبل. انصح الكل انه يروحون. تعي تعي، وين رحتي وين رحتي؟ هاي شفناها يا ترى لازم نطلع، يمكن راح يخلص الوقت. بس شوفوا والله كلهن ذني اللي هسه تشوفون الصور كلهن عرضونا اياهن كلهن. يعني هاي المجرات، هاي مجرة، وهذه شوف ماما هاي الشق، هذه هماتين. طبعا والله فد شيء كلش كلش حلو، كلش حلو. بس مع الاسف يعني ممنوع انه التصوير داخل القاعة. بس فد شيء والله كلش حلو. تعي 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 طيف، تعي طيف، ما يصير ما يصير ما يصير ما يصير. شوف الفضولية، فضولية. ايه هذا شو اسمه؟ باعي هذا طبعا ماكو الى فد قصة كلش كلش حلوة. يما هذا يصيحوا له درب التبانة، بس هو الى قصة ثانية. شنو هو؟ طلعوا شلون غروب الشمس، تذكرين؟ ايه غروب الشمس. ايه هسه ايش راح نسوي؟ ايه كملي. مو هذا قلت اللي ايه؟ بالبرودة اللي يطلع الأخضر، هذا اللي اسمه الألوان. ايه كان شلون شوفوا يعني شلون تغير. هذا شيء كلش حلو كلش حلو. بس شنو؟ أنا دخلت لين باوع لي فوق. ها طيب ليش اخذتي كنيس هذا للي؟ طيف طيف تعاي تعاي أمي، شو تريدين؟ شوفي هاي بيش، هاي بواحد. اي والله. يلا هسه خلينا نشتري من هاي ام الاصبع. وهس طيوفة ضاجت. ليش طيب ضجتي؟ ها؟ لأن الماكينة ما اشتغلت حتى تشتري موضة. كل هاي الطلعة وضاجت طيف بالأخير. وين رايحة؟ حيبوقوش حيبوقوش، طلع حرامي من الزرع. كلب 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 جاج، كلب كلب كلب. تعالي طيف وياي ماما، ما تمشين في المجال بقى يا ماما. ترى من دا يحكي؟ حيل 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 اختي حيل. هسه اتصور بال9 وفوق يما. طبعا طبينا الساعة 8. طبعا امي قضتها تنام تنام وتقعد تنام وتقعد، يعني هدوء وظلمة وبس هاي السولف تعب القصة. لو اني دخت انا ما ادري صار براسي، لان تتحرك هاي ماكون نجوم ولدني، ما ادري صار براسي. ما اعرف شنو الاحساس اللي صار عندي. اريد بس هم بس يخلصون. وهاي بس انا شنو تعبت، ما اقدر ارفع راسي فترة طويلة، اتاذى ادوخ. اي حتى لو تاذيت بيها. اي مو قاعدة يمه طويلة مش من ساعة. وهسه عيني راح نرجع لنفس المكان اللي احنا اجينا من عنده. راح نروح للشتغاسنبان ونرجع للبيت. طبعا احلى طلعه طلعناها كلش حلوة. بس مع الاسف يعني انه هما ما يصير واحد شو اسمه يصور يعني داخل المكان. بس كلش كلش حلو. طبعا احنا شلون عرفنا انه هو ما يصير؟ لان احنا سألنا يعني قبل ما نطب حتى لا يصير احراجات او فد شي، فسألنا وقالوا لنا ما يصير بس برا يعني خارج القاعة. بس كان يعني الاجواء كلش كلش حلوة. طيوفة طبعا هذا الشيء كلش تحبه. طيب خلينا نشتري، تعالي خلينا نشتري منه. يلا تعالي عبري. لا اريد نشتري يمه. هذا هناك يوس. طبعا صارت حمراء واحنا بالشارع، بس تجينا سيارة. لا، اوقفي اوقفي ماما، هسه يرجع. طبعا انصح الموجودين اللي هنا ببوخم، انصحهم انه يجون هذا المكان. وهسه نخليكم طبعا صور العنوان مالته وصور له المكان. طبعا كلش كلش حلو والله، شيء حلو احسن من ما واحد يروح بس طلعات وسفرات. هاي فد شيء علمي. يلا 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 يلا، صارت خضرة، يلا. فد شيء علمي طبعا. والاطفال اللي يعرفون اللغة الألمانية مثل طيف اللي كل شيء ما افتهمت ولا كلمة. اي والله. ايه، فطيف اي والله كل شيء ما افتهمت. ان شاء الله على السنة تجي راح تفتهم الكلام اللي يعني حتى يحجوه. كلامها يعني سريع. الكلام اللي يحجوه سنة اللخ راح تشوف شو اسمه تسمعه، فراح تعرف ان شاء الله، مو صحيح؟ راح تصيرين اقوى لان بالالماني، فتقومين شنو؟ تقومين تفتهمين عليهم. فهي طيف اجتي مثل الاطرش بالزفه. ما لأن- يتكلموا بالعربي. شنو هو؟ هذا؟ لا، مو بالعربي. فجتي طيف هناك وباعت على الفيلم مالت شو اسمه؟ مالت الفضاء. بعدين لقيت شو اسمه وطيف بس مهتمين تباوع بالألعاب. شنو هذا شنو هذاك. سنة اللخ ان شاء الله راح تتعلم، راح تعرف من تسمع الكلام راح تفهمه، مو صحيح؟ مو صح طيوفة؟ سنة اللخ راح تصيرين اقوى، فراح تفهمين الكلام. هذا الشيء طيف كلش تحبه كلش. يعني أنا من الأشياء- أمنيتي لو هسه اروح اطلع أشوف. امنيتها انه تصير يعني تتعلم اشياء مال الفضاء، فهسه هي شافته، هذا الشيء كلش حلو، وان شاء الله تكون اقوى وتتعلم اكثر. وهسه خلينا نطب ونروح نشتري عصير لان عطشنا ودخنا. نشوفكم فيديو جديد، في امان الله. هذا اسم المكان، شوفوا هذا اسمه، كتبوه على الجوجل ويطلع عندكم. طبعا شو اسمه شتغاسنبان رأسا يمه هاي المحطة، شوفوها يصير لونها بالأزرق، تقدرون تنزلون رأسا تصعدون من هاي الجهة قبل انتو يمه قريبين يعني كلش عليه، بس شوية يعني تقريبا دقيقة مشي بس. والله يعني الشغلة كلش حلوة ومفيدة للأطفال وشي ممتع، وإن شاء الله اللي يحب يروح ويجرب راح تشوفون الشي اللي احنا وصفنا لكم اياه.